واقسم بالله، ورغم ان الناس داروا عليا ترولات واخا دارت لي، ولكن اللي قلت انا والله الا انا، ما انا ملي ضحك الملك وضحك في وجهنا وضحك معانا، يعني ما درتش شي حاجة خايبة، انا غير يعني هاد الفرحة ديالي عبرت عليها بحال هكاك، يعني انا ما درتش شي حاجة خايبة. اللي هاد الترولات اللي كيديروا في هاد الشيء اللي هذا، جاتني شوية ما هذا، ولكن معليش، المهم الحمد لله انني ملي شفت الملك. انا اقسم لك يمينا انني انا هوك ما كنتصنعش، انا عادية، انا كتاب مفتوح، يعني عادية وتصرفت عادية، ما هادشي اللي بغيت، ماشي شي حاجة، ما تصنعتش. حيت هو فهمتي كنحسوا به شي حاجة، عرفتي شنو حسيت، ما توصفش، واخا نوصفها لك ما توصفش، بغيت داك الاحساس بغيت نمسو بيدي واحد الاحساس ما كيتوصفش، انه بني انا لحد الان انا ما متيقاش بانه اشرف داري ولدي. انا فرحانة بزاف فرحانة، انا كل هاد الدنيا كتبان لي خضراء. ملي وصلت عند جلاله الملك حسيت راسي بحال كنشوف شي ملاك، شي يعني بدون شعور انا درت هذاك الشيء، انا ماشي تصنعت ولا انا بدون شعور انا درت. وهو استقبلنا بانه حب فينا، هو بغانا، هو بغانا حب فينا، استقبلنا بانه شرفنا ليه البلاد، الولاد اللي ولدنا شرفوا ليه البلاد ووصلوا هذا المستوى ديال الكره، عجبو الحال، حسينا به فرحان. ما كاينش صافي، ما بقيت باغا والو، ما كاينش. انا ملي شفت سيدنا ما بقيت باغا والو، كما ان الناس داروا عليا ترولات واخا دارت لي، ولكن اللي قلت انا والله الا انا، ما انا ملي ضحك الملك.